التابل والكروية نهرسيهم مع بعض. الكروية عملتها بالماكينة، سبقت خاطر يابسة تبدأ، لحقت لها شوية تابل وملح. Tu sens le parfum تاع التابل والكروية. pour toutes les choses. هي فكرة جديدة، أمي ما كانتش تعمل تنحي الجيرم، لا يحطوه كما هو. أما كومون سي كي تفطر ثوم وتاكل ثوم ومقرونة وحكايات، من بعديكش تبدا الالان نتاعك قوية بالثوم. On a découvert que c'est le germe qui donne cette haleine forte. Il vaut mieux le dégermer, l'enlever من كعبة الثوم. D'après eux, ça n'enlève rien au parfum de l'ail et au bienfait de l'ail, mais il devient plus digeste. في تبلبة يسميوها صلصة، وفي عندنا احنا ومازولا ومماتي والكل نقولوا فلفل مشقوق ولا فلفل مرصوص ولا كيفاه. سي دو فلفل محشي بالثوم والكروية، ونقليوه في الزيت ومن بعد نخرجوه ونعملوا صلصة. هي زادة بارفيمي بالثوم والكروية، نحطوا لها سكي غاست من حشيان الثوم هتا تشوف، ومن بعد نرجعوا نرميو فيها الفلفل اللي قليناه هذاك بالثوم والكروية. يسيب هو مطعمه في الصوص، والصوص تدخل في وسطه، et ça fait une osmose délicieuse. فلفل مشقوق هذيك الصلصة متاع تبلبة. هذوما ننشف فيهم من الماء. لي طوماط ما نفسرلكش كومون جو بيل مي طوماط. تحب نعمل لك نوريك كعبة بيدونكول هذا ديجا نحضرها. جو لونليف هذاك خايب في وسط الصوص، فهمت؟ ونعمل اون كروا هنا. Ça se pèle très rapidement بعد، ونحط ماء يغلي. voilà ce que j'ai mis tout à l'heure. مش لازم طنجرة كبيرة متاع مقرونة، هكا حطيت شوية ماء يغلي، وشاك فوا جو بلونج 2-3 طوماط في وسطو. عملت هذوما 1 minute والماء يغلي، ونخرجهم نحطهم في الماء البارد. جو لي بلونجي دون ما هذيا متاع واحدة صغيرة، ونصب عليهم الماء متاع السبالة، وتهز طرف تابل وكروية وتحطها. أما ils ont la façon de faire très rapidement. مش بالسكينة، أنا نشق بالسكينة pour farcir leur piment. حتى التتا فاطمة تعمل بظفرها. كيفاش تعمل بظفرها وتحشي الفاح متاعها. c'est du sel. du sel تابل وكروية وثوم. bon des fois ça ne marche pas. نعمل بالسكينة. Les piments que j'ai farcis devant toi tout à l'heure, je vais les frire et les sortir. ومن بعد نطيب الصلصة، وعلى fin quand la sauce est prête نرجع les piments نرميهم في وسط. حطيت لي طوماط وحطيت لي سكي ريستي في المهراز
الكروية والتابل والثوم والكل. توا تليت شوية طماطم وباش نحط لها كيما العادة شوية كركم شوية هريسة كيما هروشة. نسخلك عليه هو قلت تي مو راكونت ما نعرف. حطيت شوية فلفل شايح سايب الريحة هي زادة. أمي ما طيبش بيه، ما كانتش طيب بيه. احنا توا نقرا ونشوفوا نسمعوا اللي هو باهي بور لا سونتي دونك جو لو مي. Ça déclenche les vertus du curcum, ça va ensemble. هي لا غوسيت انيسيال نتاع السواحليه سي الثوم والكرويه وملح شنو اللي هذاك هو اللي في المهراس تابع. زي اللي كان باش نولي نطيب اون بونسون على كاميرا. وحده منهم نصب لك فيها الزيت كيف باش تهز الزيت والاخرين قاعدين يخرجوا في غير مزيغ للزبله. بابز الماء اللي شربناه هاي نخليها تزيد تقلى شويه ومن بعد نمرق بالقديخ. نصب الماء بالقديخ. تميل تمسح لي في دمعة عيني لغصان علي تميل تمسح لي في دمعة عيني تحت الياسمين اتكيت عدلت العود وغنيت تحت الياسمين اتكيت عدلت العود وغنيت وطناطر دمعي وبكيت تفكرتك كيف كنت تجيني وطناطر دمعي وبكيت تفكرتك كيف كنت تجيني تحت الياسمينة في الليل مسماوي الورد محابيني تحت الياسمينة في الليل مسماوي الورد محابيني لغصان علي تميل تمسح لي في دمعة عيني لغصان علي تميل